طبعا انت عارف انا ما بحبش موضوع جواز الصالونات ده، بس بروح مع ابوك وامك بيضغطوا عليا وبتاع. فرحت مره للبنت فبتكلم وبتاع، لا انا ما بخش المطبخ. طب ده بجد؟ ماشي. انا قلت مثلا بتشتغل بتاع، طب بتعملي ايه يعني فيهم؟ قالت لي لا ما بعملش حاجه. قلت طب يعني دخلت الكليه عشان خاطر تشتغل؟ قالت لي والله الكليه جت كده بتاع. قلت لها يعني الواحد لازم يعمل حاجه. قالت لي طب ليه الواحد ما يعملش حاجه؟ ليه لازم يعمل حاجه يعني؟ ليه ممكن ما يعملش يعني؟ ليه مش الانسان ممكن ما يعملش اي حاجه؟ اللي هو هي النموذج ده موجود عندها، اللي هو انا مش مضطر ان انا اعمل اي حاجه. هي مجنونه او مش مجذوبه ليك يعني، هي اما مجنونه او مش مجذوبه ليك. ممكن تقلت منك. ايوه ممكن بالظبط. قالت لي الحق يا ماما ده اقرع وبكرش. مثلا. بس النموذج ده انا لاحظته مش في واحده، مش بس في واحدة، أيوة أكتر فاهم. من ده النموذج الوحيد اللي انا دخلت البيت فيه. والنماذج الثانيه كانت نماذج انا شفتها من بعيد، يعني اللي هو انا بشوف طريقه تفكيرهم، اللي هي مثلا واحده بتحكي لواحده صاحبتها أيوة. ان هي في شخص ما عاوزها تعمل كذا، وانا هعمل كذا، وانا لما هتجوز هعمل. انتوا مجانين ده ولا مش ايه؟ ده مش مطروح اصلا. ما شاء الله. وانا هتجوزها ليه؟ اجيبها البيت ليه يعني؟ اباجور. لا يا عم، مرات ماليه الدنيا اهي.